على هاي الدرجات طلعوا ناس بسطاء مساكين كبار في العمر، كل واحد فيهم له ظرفه. طلعوا هاي الدرجات بس في لحظة أو في يوم من الأيام ما نزلوها، نزلوا جثث هامدة. اللي عملته هاي الامرأة فظيع جدا، لدرجة انه عملوا له وثائقي كبير على نتفليكس وعلى قنوات اخرى. عادة بنحكي عن احتيال، بس اليوم ما راح يكون بس احتيال، راح يكون احتيال وجريمة متسلسلة هزت اركان المجتمع الامريكي بهذيك الفترة. راح نرفع الليفل درجة قريبة. اليوم راح ندخل بعالم الوحوش اللي بيشبهوا البشر، ومش اي بشر، مش بشر عاديين، بشر طيبين مساكين. بتقول البس راح توكل عشاهم. دورثيا بوينتي العجوز الطيبة المسكينة، شوف مستوى البراءة اللي في وجهها. طيب لا تحكم على الكتاب من الغلاف، اسرح معاي بحياة هاي المسكينة، قصدي سكينة. دورثيا كانت امرأة طيبة مسكينة بنظر الشارع الأمريكي في مدينة ساكرامنتو في ولاية كاليفورنيا، وكانت تأوي عندها مجموعة من المشردين وذوي الاحتياجات الخاصة، وكان عندها صاحبة من جيلها تقريبا، وكانت شركتها بالمطعم أو الكوفي شوب الصغير اللي كانوا بملكوه، وكانت خاطبة أو حتى متجوزة رجل من جيلها، وكان الزوج الثالث بحياتها. وفي يوم زوجها بيختفي، بيتصلوا اولاده بيسألوا عنه، يا دورثيا وين أبونا؟ والله من مدة ما شفته، أنا كنت بدي أصلا أسألكم عنه. وبحياة الأمريكان عادي ممكن واحد يطش كم يوم أحيانا وما حدا يسأل عنه. سلكت للأولاد الحجة ومشت القصة، وتركت الأولاد يسرحوا ويدوروا على أبوه. بعد هيك يا سيدي صاحبتها كانت مريضة ومعها مرض سرطان، فجابتها عندها على البيت عشان تدير بالها عليها. ومع الأيام بدأت حالة صاحبتها الصحية تتدهور، وأولاد صاحبتها لما يزوروها يلاحظوا عليها إنها تعبانة ومش قادرة تتحرك. ودورثيا تدير بالها عليها وتجيب لها دواء رايح ودواء جاي، وبعض الأحيان كان للأسف مش دواء، كان إشي ثاني. تحملني شوي والآن بحكي لك شو هو. ثم حاطين حتى تمثال لهاي الامرأة. هاي هي الامرأة المنشودة. وبعد فترة بسيطة وقف قلب صاحبتها لدورثيا وماتت، والطب الشرعي لما فحصها حط أسباب الوفاة انتحار، جرعة دواء زايدة. راحت الأيام وأجت الأيام، ظهر أمام دورثيا شخص من المساكين اللي في الشوارع. آوته طبعا الإنسانة الرائعة بنظر المجتمع دورثيا، ونيمته ودارت بالها عليه. وطبعا هذول المشردين كانت تطلع لهم شيكات معونة من الحكومة الأمريكية. أعطيتك فكرة الآن عن الوضع الراهن. ما بعرف هذا أحد الهياكل العظمية مزبوط، لا بس يبدو إنه حاطينه للدلالة على الحدث اللي صار في هذا البيت. في يوم من الأيام بتيجي امرأة على دورثيا بتسأل عن آخر مشرد حكينا عنه، آوته دورثيا. مرحبا دورثيا، بدي فلان إذا سمحتي، هو عندك؟ أهلا وسهلا. لا والله للأسف مش عندي، من أسبوع تركنا وراح عند أهله على المكسيك. راح على المكسيك وعند أهله؟ كيف راح على المكسيك وهو احتياجات خاصة، وأصلا حد علمي ما إله أهل في المكسيك؟ والله هذا اللي صار. حتى اسأل فلان واحد من المشردين اللي كانوا يساعدوا دورثيا في البيت. المهم الامرأة هاي ما اقتنعت بكلام دورثيا وضل عندها شك بالكلام، فما تكون خيابة وراحت بلغت عن هذا المشرد انه مفقود. استلم هذا البلاغ محقق، وكالعادة عنده مجموعة كبيرة من البلاغات، وعادي بكونوا احيانا الاشخاص اللي مبلغ عنهم هون ولا هناك، سافر او مشرد باحدى الشوارع. هاي امريكا وهذا السيستم، بس ما بضيع حق ورا مطالب. والمرأة اللي بلغت عندها شك كبير بأنه دورثيا تعمل إشي مريب ومش مزبوط، وصارت تضغط على المحقق أنه يروح على دورثيا ويحقق معها أو يسألها عن اختفاء المشرد. وفعلا
المحقق يرد على هاي الامرأة ويروح على بيت دورثية ويسألها، وبرضه نفس الإجابة. غادر وحكى لنا راح على المكسيك. يروح المحقق ومش مرتاح وحاسس بنفس الشعور اللي حسته الامرأة، في إشي مريب بس مش عارفين وين هو. ثاني يوم ويفتح ويراجع بملف دورثية. ومين كان وقتها يراجع بملف دورثية؟ لأنه كانت سمعتها ممتازة وعلاقاتها مع أصحاب السلطة في المنطقة رائعة، إنسانة صاحبة عطاء ورحمة وحنية، ويكرموها ويزوروها ويبعتوا لها. والمحقق يمسك الملف ويفتحه ويتفاجأ بأنه دورثية طالعة من السجن من مدة وحاليا تحت إطلاق السراح المشروط. كيف؟ دورثية افتح الملف كمان ودور. دورثية عندها عدة قضايا من جنس ودعارة وتزوير شيكات وحفلة. دورثية قدرت تيجي وتسكن بهاي المنطقة وتكسب ثقة وتعاطف كل سكان المنطقة بطريقة إجرامية شنيعة جدا. احتيال وتقمص شخصية الطيب بطريقة احترافية لعينة. هون المحقق زاد شكه وأيقن إنه في إشي غلط ولازم نعرفه. هذا المشرد في وراء قصة دورثية عمليتها، ويحكي مع الضابط المسؤول عن إطلاق سراح دورثية، ويأخذوا ويروحوا على بيت دورثية كمان مرة. وصلوا عندها، دخلوا عليها، اتفاجأت طبعا لما شافت الضابط المسؤول عن إطلاق سراحها. بس عادي، سمعتها منيحة وواسطتها ثقيلة. يا دورثية، إذا ممكن بدنا نسألك كم سؤال. طبعا، تفضلوا، بدنا معلومات أكثر عن المشرد المفقود. والله يا أولادي ما عندي أكثر من اللي حكيت لكم إياه. وفعلا هم زي أولادها لدورثية. دورثية كانت بالخمسينات وقتها. طيب تمام، إذا ممكن بس بدنا نلقي نظرة على البيت. طبعا يا أولادي، تفضلوا. دخلوا على البيت يمين شمال فوق تحت. البيت مريب ولكن لا يوجد ما يثبت شيء. هون وبهاي اللحظات المحقق وبتفكيره الأمني حاطط بباله الاحتمال الأسوأ. المشرد ميت وموجود جثة، بس وين هاي الجثة بدها تكون؟ دور بالبيت ما في إشي. صفن الصفنة الطويلة، مجموعة كبيرة من الجثث على يد امرأة خمسينية. وراح بده يطلع من البيت ودورثية على الباب. شكرا ست دورثية، آسفين على الإزعاج. ولفوا وبدهم يطلعوا. اتحرك شوي ورجع لف وجهه على دورثية. دورثية، ممكن بس طلب بعد إذنك؟ طبعا، تفضل يا ابني. إذا سمحتي بدنا نفتش بالحديقة الأمامية عندك، وعادي لو حفرنا فيها شوي، مش عشاني بس عشان أطمن الامرأة المبلغة عن المفقود وأسكر الملف. دورثية صفنت لحظة وقالت له أكيد تفضل. وبوجهه وعلى سيارته وراح جاب إكريك اللي هو من معدات الحفر، ودخلوا على الحديقة وبلشوا ينبشوا فيها. ومسك المحقق أداة الحفر وبدأ يحفر. احفر هون، احفر هناك، وهو طبعا بيحاول يحفر على الوجه لأنه بس بده يتبع شكه، وبنفس الوقت بقول بباله شو الجنون اللي أنا بعمله. هاي دورثية. وما في كم ضربة بأداة الحفر طلع معاه شقف لونها من لون بشرة الإنسان مسودة، فمسكها وتفقدها. شو هاي؟ هاي يمكن جذور شجرة، كانت في شجرة أفوكادو في الحديقة. رمى الشقفة اللي طلعت معاه وكمل ضربة ضربتين بأداة الحفر، كمان ضربة وتعلق أداة الحفر في إشي جوا الأرض. حاول طلع اسحب هذا الإشي، قطعة ملابس. الإشي اللي صار هون فظيع بطريقة غير معقولة. اسحب، طلع، ولا هي وراها عظام بشرية. والقطعة اللي طلعت بإيده بالأول طلعت بقايا جثة بشرية. قامت القيامة وقتها وأجل مختبر، واجت الشرطة وتعبى المكان رجال أمن. أخذوا بقايا الجثة عشان يفحصوها، وأخذوا دورثية للتحقيق. دورثية رهن الاعتقال والمحقق بحقق معها. يا دورثية،
جثة مين هاي اللي مدفونة بحديقتك؟ أنا شو بعرفني جثة مين هاي؟ والسؤال المهم، أنا الآن متهمة بإشي أنا ما دفنت ولا قتلت ولا حتى بقدر. أنا امرأة خمسينية كبيرة، كيف ممكن أقدر أعمل هيك؟ ولو سمحتوا إذا ما عندكم دليل قاطع على إدانتي اتركوني، أنا مش لازم أكون هون. وفعلا يطلعوا دورثية بكفالة ويروحوها على البيت ويكملوا حفر في الحديقة. طلعوها بكفالة وقالوا لك أصلا إحنا حابسينها بالبيت، ما إحنا شغالين في نفس البيت. وكملوا حفر يا سيدي، ويا ريتهم ما كملوا، والجثة الثانية بتطلع. وهون هزت أركان البلد كاملة. أعراض مقبرة جماعية في حديقة صغيرة لبيت بتملكه امرأة عجوز سمعتها طيبة اسمها دورثية. تعالي يا دورثية. ودخلوا على البيت وبدهم يرجعوا يحققوا معها. وين دورثية؟ ما في دورثية. يا شرطي وين دورثية؟ راحت تجيب قهوة سيدي، نفسيتها تعبانة، راحت تجيب قهوة. هون أدرك المحقق إنه دورثية ضحكت على الشرطي وهربت. حالة تأهب وبحث كبيرة صارت بمدينة ساكرامنتو بكل ولاية كاليفورنيا. الكل بدور على دورثية والحفر لا زال مستمر. واندفنوا كلهم في ساحة المنزل تحت هاي التربة. مستمر يا سيدي. والجثة الثالثة والرابعة والخامسة والسادسة والسابعة، 7 جثث مدفونة بحديقة منزل صغير ما بتتعدى مساحتها غرفة 4x4. وبنفس الوقت صاحبية المنزل والمتهمة الوحيدة دورثية 3 و4 أيام مش مبين. وبعدها أجى الخبر بعد كم يوم، بلاغ تم إلقاء القبض على دورثية في مدينة بعيدة مئات الكيلومترات. والمحقق ورئيس الشرطة وطيارة ودايركت على موقع إلقاء القبض على دورثية. وصلوا كلبشوها ورجعوا على مدينة ساكرامنتو غرفة التحقيق. يا ست دورثية، احكي لنا من طقطق للسلام عليكم. ما حكيت لكم؟ أنا ما عملت، ما سويت، ما ارتكبت. بس طبعا الموضوع مش بهالسهولة. بعدها اتكشفت أوراق دورثية كاملة. دورثية مبدئيا شربت خطيبها ولا هو جوزها، بتذكره، مواد مخدرة وقاتلة، ولفت جثته بنايلون ورمته جنب النهر. وكانت تخلط لصاحبيتها وشركتها بالكوفي شوب مواد مخدرة مع الدواء، عشان هيك كانوا أولادها يشوفوها بهاي الحالة لما يزوروها، وكانوا يفكروها تعبانة وهي بالأصل مخدرة. وال7 جثث اللي مدفونين بالحديقة كلهم دورثية خدرتهم وقتلتهم ودفنتهم في الحديقة. كلها تفاصيل تحكي حكاية مجموعة أشخاص ماتوا ودفنوا تحت هاي الأرضية. بعرف بتسأل كيف امرأة خمسينية تقدر تحفر وتدفن جثث. هذا سر لغاية الآن ما انكشف، بس سهلة قريب. دورثية كانت محاطة بالمشردين والمدمنين، وكان من السهل انها تشغل اي حدا فيهم معها مقابل ايش؟ مقابل انها تعطيه شوية مخدرات. وطبعا هذا تخصصها المخدرات. والآن انت بتقول ليش دورثية عملت كل هذا؟ انه المال يا سادة. نعم هو المال. في البداية جوزها أخذت مصاريه وقشطت منه اللي فيه النصيب، وبعدها قتلته. وصاحبتها نفس العملية، الكوفي شوب ومصاريها وممتلكاتها. طيب والمشردين؟ كانت تقبض من وراهم مصاري، تأخذ شيكاتهم وتأخذ مصاريهم. وهذا كله بس عشان المادة، عشان النقود. كل هذا اللي صار عشان النقود. المشردين يا قريبي كانوا يأخذوا شيكات معونة من الحكومة، ودورثية كانت تأخذ هاي الشيكات بحكم إنها بترعاهم وحتى بعد ما يموتوا، لأنه ما حدا داري أصلا إنهم ماتوا. وغير المصاري والتبرعات والدعم اللي كان يجيها من الناس والسلطات اللي مش دارين أصلا إنهم بيساعدوا بقاتلة متسلسلة قصتها كانت عبارة عن فيلم رعب واضح الملامح. ودير بالك، هذا اللي بنعرفه إحنا
بس عن دورثية. الله أعلم شو كانت معجبة، أشياء ما انكشفت عنها. وبعدها طبعا أدينت دورثية بجرائم قتل وأخذت حكم كذا مؤبد. وبال2011 ماتت دورثية داخل السجن وخلصت البشرية منها. وهاي كانت قصتنا اليوم قرايبي. إذا عجبتكم القصة وهذا النمط من القصص احكي لي بالتعليقات حتى نضيفه على برنامجنا المعتاد. بس هيك، محدثكم عبد الرحمن عطية، دمتم بخير.